السلام عليكم، اهلا وسهلا خوتي وحبابي. كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى باش تكونوا في صحه جيده. اول حاجه بغيت نشكركم ونقول لكم شكرا بزاف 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 للناس اللي دعموني، والحمد لله بالمجهود ديالكم في اقل من 24 ساعه وصلت لواحد المستوى اللي ما ظنيتوش من المشاهدات ومن لي زابوني. يعني كعارفه انا غير اصدقائي والناس اللي كيحبوني وكيعرفوني. الحمد لله والشكر لله بفضل مجهودكم والدعم ليكم، الدعم ديالكم ليا. نتمنى باش نوصلوا كاملين لواحد الاستفاده ونستفدوا كاملين. ولهذا جبت لكم اليوم احسن حاجه بالنسبه لي انا كعلاج للكحه، هو هاد السيرو بروسبان، مكتوبه بالعربيه بروسبان وبالفرنسيه هي بروسبان باش يكون واضح اللي ما كيعرفش الفرنسيه. ها هي اللي عجبني فيه اول حاجه اللي كتهمنا احنا المغاربه هو الثمن. الثمن الثمن اول حاجه كنسولوا عليها شحال داير الثمن، اللي هو 30 درهم. 30 درهم يعني 600 ريال، من احسن ما يكون. واللي عجبني فيه بزاف بزاف الخوت هو انه مستحضر طبيعي بالاعشاب، ما كيضرش بالصحه، ما عنده حتى شي مضاعفات الحمد لله، وكيليق للدراري الصغار وكيليق للكبار وكيليق حتى للرضع. غزال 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 الصراحه، لانني احنا مجربينه حنايا وجربوا ولدنا اللي عيينا ما نشريو ليه في الادويه، وعيينا ما ندو عند الاطباء الاخصائيين ديال الصدر، وحتى شي حاجه ما لقى عليها التحسن، وحتى شي دواء ما لقى عليه التحسن، لا دواء لا فانيد لا سيرو، يعني حتى حاجه ما نفعاتو الحمد لله. وبفضل الله سبحانه وتعالى ربي هو اللي كيشافي، ولكن ربي تا وجع لنا الدواء. هاد السيرو هذا انتما كتشوفوا راه بقى فيه واحد شويه، قرب يكمل، واضح الحمد لله. ديما كنشروه ديما كنستعملوه حنايا ولا ولدنا، يعني في مده الحمد لله يعني يوصل حتى 3 شهور، شهرين، 4 شهور، 6 شهور عاد باش تاني كترجع ليه تدي الكحه. على حسب الدراري صغاركم عارفينهم يسلتوا ويلبسوا ويعرقوا وصوتهم البرد وراكم عارفين اللي كاين، يعني كلشي اي ضره فيها الدراري الصغار وفيها الناس الكبار وفيها الناس المسنين وفيها يعني الرضع. والله يشافي الجميع يا ربي. هاد السيرو هذا على ضمانتي كما كيقول المثل، سل مجرب ولا تسال الطبيب. الصراحه زوين بزاف، يعني كيليق حتى الكحه الناشفه. ملي كتكون ديك الكحه الناشفه كيطلع ديك النخامه اللي كتكون مزيره الصدر، كيسهل كيعالج التشنج ديال الصدر. ملي كيكون صدركم مشنج هكا وكيعقركم كيساعد اللي كيخف هذوك الالام ديال الصدر الحمد لله، كيعالج الكحه. والصراحه يعني عن تجربه، انا ما غاديش نعطيكم شي حاجه اللي انا ما مجرباهاش وما عارفاهاش، عن تجربه كنصحكم به. راه غزال صدقوني وجربوا وما غتخسروا حتى شي حاجه، لانه ما كيديرش مضاعفات الحمد لله. يعني لا قال لك يعني اللي ما كيوجعش، ما كيوجع لا المعده، لا ما عندوش مضاعفات، خالي حتى من السكر. يعني حتى صحاب السكر ممكن انهم يشربوه، يعني ما غادي يدير لهم حتى شي حاجه. والله يجيب الشفاء للجميع. نتمنى من عند الله يتشافوا به، يعني اللي جربوا ينفعوا. وحاجه اخرى بغيت نطلب لكم بانكم تطلبوا الشفاء لاختي مريضه ليا هاد الايامات، ومرضتني معها الصراحه النفسيه ديالي مدمره. طلبوا ربي يشافيها مسكينه، والله يشافي الجميع يا ربي. اللهم اشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. وبارطاجيو بارطاجيو هاد السيرو هذا، لانه في هاد الوقيته من العام كيكون هاد الشونجمون ديال كيكون التغير ديال الجو، الناس كلشي كيمرضوا. اللي عنده خوتو واللي عنده صحابو يصيفط ليه ديروا سكرين، يعني يصيفطوا لصحابكم ولا بارطاجيو، يعني نتوما حرين. والله يرحم الوالدين، وشكرا بزاف للناس اللي دعموني والناس اللي باقي غادي يدعموني باش نزيد لقدام ونبحث على اي حاجه اللي هي في المصلحه ديالكم ولا غادي تنفع.